صباح الخيرات وصباح الليرات وصباح الانوار وصباح السعادة وصباح السرور وصباح الجمال. لا راح الاحمرار. صباح الادب، صباح الاخلاق، صباح فخري، صباح الجزائري، صباح صباح كل شيء اسمه صباح. ان شاء الله هيك صباحكم حلو مثلي. الثقة يا ناس. شيء النشاط على الجيم، نروح نظبط الامور. okay تعالوا جولة سريعة منزلية، نشوف شو عم يعملوا. خلينا نعجقهم شوي. اجتماع فائت ننوش. Okay خلص، المهم فقتي. طفي القضية حرام، طفي القضية سيد راسي كله بيجمع. شلون بينجمع المصاري هيك؟ نسيت أنينة المي. هاي عسل انتي يا قبلني جمال كله. انتي جيتي، انتي جيتي يا حلوة. تعالي شو هالجمال، شو هالجمال. انتي جيتي من school؟ قولي لي بابا شو هالسؤال بايخ يا شو رايح شعراتي منكو؟ لانه بدي نكشوا هنيك بالجيم فقلت لهم مشطهم. شو هالسؤال بايخ؟ اكيد جيت يعني معقول كون بالمدرسة؟ ولا عمري انا. اعطيت الولد البصاري. اعطيتيه الولد البصاري؟ ايه. برافو عليكي. بس ما اقنعتيني يعني انت يعني ما خبرتيني شو هالاسلوب اللي خلاكي عمر 5 سنين هيك يعني تشلحي مصاري وهيك. هذا بكره العمى. صحيح ليش ما عزمتي اهله للصبي؟ ننوش؟ ليش ما عزمتي اهله للولد؟ نأمن على العريس. ها؟ ليش ما عزمتيه؟ عزمتيهم قصدي. نكسبهم للجماعة يا اختي. جمالك عرفتي؟ 5 درهم بكره بصير 5 مليون درهم. لك تلعب مخ. Bye يا حياتي، bye. I love you، I love you. للعسل، للعسل انا الجمال كله هي والام. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. شو هالحلقات الحلوة، كمان في حلقات. مشان شو كل هالجمال؟ مشان كل شو شو هذا الجمال كله؟ مشان شو بس اعرف؟ نحن لازم لانه لازم انا اضل حلوة. مشان اضل حلوة. هو انت حلوة شو ما عملتي، حنكوشه منكوشه حلوة. حتى انت ومنكوشه، ليكي امك منكوشه بشوفي ما احلاها. هلا انا منكوشه؟ منكوشه ماما؟ يا عمري انا. ماما منكوشه ولا هيك شغلات؟ بني جمال، جمال كله انا. جمالك انت. يلا حبيبتي مشان نسافر على اثيوبيا. يلا. حبينا نسافر على اثيوبيا؟ قصدي يعني هون بقلب البيت نسافر على اثيوبيا، عرفتي؟ طيب ما عرفت الطبخ ولا عرفت الغراض ولا عرفت شيء. ما تعرفوا، روحي حطي دانا وقعدوا. تعرفوا يلا حبيباتي يلا. عندي اليوم شوية تفريزات ما بعرف بدي اختار طبخة تكون هينة. ها؟ لك هي هاي ايش زنقي اسمها؟ والله ما بعرف ايش هي. زندي ايش اسمها؟ Good morning دانا. اليوم بدك تطبخي اثيوبي؟ بدك تطبخي اثيوبي اليوم. شلون ما تعرف يعني انا بدي اعرف. Okay. امبارحة كانت بتعرف كلام الليل يمحوه النهار يعني. طيب okay بس شو الاغراض مشان اغراض عشان يجيب اغراض. خبز شو؟ صحيح هذا خبز اثيوبي. وليه في ريحة كلور قوية؟ الله يخرب بيتكم. لا عم لك البنت ريحة كلور. لك لك شو عم تشرب؟ Good morning, good morning. Good morning, thank you sir. Good morning so. بتعرفي مستشفيات. لا نزلتها بس هربت من ريحة الكلور كثير قوي. Too much، too much ست راسي. حسك حلي. حركات امي هي.